السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غبرت عليكم شويه، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. المهم جيت نشارك معكم بعض المشتريات خفاف ظراف وشي نصائح للبنات اللي كيخدموا les commandes في رمضان. المهم غادي نبداو باول حاجه. هذا راه شفتوه، درت به فيديو في التيك توك، ال cape ديال البرد. خديت اختي هاد cape، cache-col، قولي ليه اللي بغيتي، المهم كيسخن هكا زويون صراحه، وفي الخبازات موجود، كاين محل خاص بهم. غنديروه بالبرد وغادي نكمل معاكم. غنشارك معكم اختي الحمص، لقيناه بواحد الثمن شي شوية مناسب. خديت الحمص، حمص يابس ديال الحرائر، ان شاء الله لرمضان الكريم الى لحقنا ليه الله. انا خديت تبارك الله، خدينا هنا شي 3 كيلو ديال الحمص. المهم داكشي خفن زربن، ماشي هادشي علاش جيت انا نشارك معكم. جاية نهضر مع الناس اللي باغيين يخدموا الشباكيه بوحدهم والبريوات والشنيخه. ما تديوش على هادشي اللي هنايا، ركزوا غير على هنا. سخني صراحة، اصلا ولا البرد وعندي الشرجم في الكوز. بزاف الناس قالوا لي شاركي معنا الدار اللي انت كاريه في قنيطره شي نهار. المهم الحمص اختي اللي هو مساند الرسمي للحريره رمضان. نشارك معكم بعض المشتريات، عاد ندوز لداكشي اللي بغيت نقول لكم. ها هو هنايا كاين هنا. خديت اختي هادي الزرابي هكا غير باليد. الموكيطات راكم عارفين هاد الموكيطات كيشدوا بزاف الخمله، وملي كديري الشطابه ليها اليد ما كتحكمش في التشطيبه. واخيرا لقيت الشطابه ب 260. كانوا انا كندير لكم حتى الاشارات. الشطابه يا اختي هي ها كديرها ليها. خديت اختي مساند رسمي لاي دار مغربية. يلا نديه هنا البيت. ملي صورت كنعطي لبنتي دير بلاصتو ديال لافابو ديال اليدين، نديه حتى هو. صابونه الوجه ضو، يمكن هادو اللي ما عرفتش، هادو اللي عندهم البشرة يمكن دهنية ماشي جافة. كنظن انا بحال هادي ما نغسلش بها. هادشي غير التخربيق اللي ماشي التقضيه ديال الشهر، غير لا الميكا ديال la poubelle اعزكم الله. المهم انا دوزت دابا هادشي باش نهضر معاكم. ها كدير هادشي، ديري هنايا، ديري هنا. دابا غادي ندخلو في المعقول. الناس اللي كتخدم شباكيه وبريوات وبشنيخه، اللي كتخدم الخدمة في رمضان، يعني ديال مثلا كتخدمي الصفوف للناس commande، اللي كتخدمي. بلاتي ندور شوية الكاميرا باش نتقاد معكم مزيان. اللي كتخدمي اختي انتي، اختي اللي كتخدمي ال commande في رمضان ديال الشباكيه، البريوات، شنيخه، وحتى السفوف. كاين الناس اللي كيدفعوا لك حتى السفوف. اليوم غنعطيك غير واحد النصيحة. لما مشيت انا تقديت بعض الحويجات بكري نقيهم ونصايبهم، غادي نشارك معك هذه النصيحة. بغيتي اختي تخدمي الشباكيه غير بوحدك وتقدري تقومي راسك وتنجمي راسك، خدي الجنجلان اختي، هو اللي اصعب حاجة في التنقية هو الجنجلان. ودابا راه اثمنه جد مناسبة، غنشوفوني صحاب المحلات غيزيدوا في الثمن. المهم كاين الجنجلان اختي باثمنه جد مناسبة، غربليه وغسليه ونقيه على خاطرك. خدي 10 كيلو 20 كيلو انتي والجهد اللي كتخدمي. انا كنهضر مع الناس اللي كيخدموا كوموندات كبار. هادو جبتو باش نقية، انا راه عندي منقي. غيقولوا لي الناس كيخسر الجنجلان، انا متفقه معكم كيخسر الجنجلان. من تغسليه اختي وتنقيه، ديريه في الطاسه في البواطات وديريه في الثلاجة لتحت. هو عندي اكثر من عام الجنجلان باش خدمت العام اللي فات. اري لي طاسه الجنجلان من الثلاجة، حلي غتلقاه منقي ومغسول ومقاد وما حمرتوش، لان كاين بحال دابا انايا راه الفوق في الطاسه الفوق، هذيك الطاسه الحمراء كاين في هذه عارفه. بحال دابا انا ما كنحمرش، حيت بحال مثلا انا الشباكيه ما كنديرش فيها جنجلان محمر، كنديرها هذا ديال العام اللي فات مع مرومد. ها انتم. هذه غير كنصائح للناس. هذا منقي، ملي كتجيك شي commande مثلا فقاص او شباكيه او بشنيخه محتاجه كتلقايه واجد. هاكي رديه للثلاجه. هذا اختي علاش خودي اختي الجنجلان، راه كاين دابا اثمنه مناسبه. نقية على خاطرك، خدي كمية اللي قديتي عليها، اللي انتي غتخدمي بها، واخا يبقى عندك في الثلاجه. انا كنصح الناس في الثلاجه، انا حيت ما جايباش الفريغو البنات كنديرو في الفريغو. الناس اللي عندهم ال congélateur، ديك الشبيكات هكا تما كنستف البواطات ديال اللوز effilé، ديال الجنجلان، ديال اللوز العادي، كنديرهم تما ما كيخسروش واخا يبقاو حتى عام. هنا ما جايباش الفريغو، جايبه غير الثلاجه. كناخذ غير القياس اللي شوية ما غيغلبنيش في الثلاجة وما غيزاحمنيش. كنقيه وكنغسلو بعدا. نهار اللي غنعرف راس كاينه الشميشه غادي نغسلو وغنقيه وغنقادو في الطاسات ونشمشو مزيان. انا ما كنحمرش حيت اغلبية شباكيه انا ما كنحمرش فيها جنجلان ولا لوز، كنخدم بها داكشي خضر. ها هو خديت الجنجلان الخدمة يا البنات. المهم هذه نصيحه، والله الا نصيحة نعطيها لكم الناس اللي كتخدم ال commande، وما شاء الله كاينين الناس عارفين. بغيتي تخدمي اختي ال commande ديال الشباكيه وهذا، ها اللوز. هنا غادي نهضر على اللوز. اللوز كاين خديت جوج انواع. هنا خديت بعدايا واحد الربعه ديال الكامون البلدي، غنقيها ونطحنها. انا كيعجبني هذا البلدي هذا. انا ماشي شاركت معكم الشريط ديال الشهر وداكشي، غير هذه كنصيحه ندوزها. غادي نشارك معكم الناس اللي كتخدم هاد الصفوف commande. شوفي اختي الصفوف commande ولا لراسك خدمي بهذا اللوز هذا البلدي. ها هو اللوز البلدي كاين دابا موجود، والاثمنه ديالو جد مناسبة. كاين البلدي ب 70 درهم، والله العظيم انا خديت هذا البلدي هذا ب 70 درهم. خديتو الصفوف انا هذا ب 70 درهم. خديت ديال الخدمة هذا. دابا المشكلة كل بلاصة وثمن، واخا كنقول انا تحية بعدا الناس اللي انا كنتقدى من عندهم دايرين اثمنه جد مناسبة في كل شيء. هذا اللوز العادي كما كنقولوا حنا الرومي، داك المكركب هذا باش كنخدم انا الشباكيه. هذا كنخدم انا الشباكيه بهذا، حتى البريوات كنخدموهم بهذا على حساب ال commande. لا شي واحد قال لك خدمي ليا بالبلدي، البلدي زايد، ها هو البلدي. انا حيت جبت هذا باش نوريه لكم. ونصيحة للبنات ما ديروش الصفوف فيه كاوكاو، الجنجلان واللوز والزرع. غيقولوا لي الناس ما خديتيش حبه حلاوة والنافع داكشي تي كتشد تنقية. عندي منقيه مطحونه في البواطات في الثلاجة، قالت لي غير القرفه ان شاء الله غادي ناخذها بين ما نسالاتش. المهم هذه غير كنصيحه الناس اللي كيخدموا ال commande، حاولوا بحال هكا تلقاو هاد الاثمنه مناسبة، خذوا وحطوها هكا. لا جاتكم شي خدمة غادي تخدموها. المهم نتوما مرتاحين، حيت الناس كاملين غيتفقوا معايا لان هذا هو اللي كياخذ لينا بزاف ديال الوقت في الغسيل باش ينشف، في التقضيه، بزاف ديال الحوايج. ما كتجيك شي commande ما غتمشيش عاد تجري تقضايه تنقية تغسلي، الا حيدي كتبان. سمحوا لي البنات، هذا اللي كاين. وهذا راه زوين، الناس اللي غيسولوني 80 درهم. ديري ليه هكا. انا راه شافوني الناس في واحد الفيديو دايرة ليه هكا قسم صافي، حيت كنت شريته حتى من مورا المشتريات صراحة، وزوين وسخيخن والله كاع زوين. المهم راه شحال من حاجة كنشري وما كنشاركوهاش معكم حتى كتشوفونا لابسينها، سمحوا لي. المهم هذا اللي بغيت نشارك معاك اختي اليوم. المهم الا درت شي حاجة غادي نكملها معاك. المهم هذه غير كنصيحه للناس اللي باغيين يخدموا هكايا ال commande. خدي اختي السلعة دابا، ما حدها رخيصة، ما حدها اثمنه مناسبة، ما حدها الوقت ما مزيراش. خدي اختي السلعة دابا بحال الحمصه هو بالثمن جد مناسب، حتى هو خديه. ديروا الملحة والسودانيه وديريه في السطل ما كيخسرش. والجنجلان اختي من تنقية وغسليه ديريه في البواطات وديريه في الثلاجة. اللوز حتى هو ديريه في الثلاجة، اللوز ما كيخسرش البنات. كنهضر على جنجلان، حبه حلاوة والنافع منقيه ومطحونه راها في الثلاجة. هاري لي واحد البواطه فيها واحد سميتها مطحونه بلاتي البنات باش تقولوا راني كنهضر معكم بصح. ها هي حبه حلاوة مطحونه مقاده، كاين كاع داكشي، داك الروابع كلهم عندي مطحونين ومقادين. ملي كتجيني الشباكيه كنلقاهم واجدين، بقات لي غير القرفه. المهم لقيت شي حاجة غادي نشاركها معكم، ما لقيتش غادي نحبس معكم la vidéo. يلا خليكم معنا. هنايا بعد ما شاركت معكم التقضيه ديالي ستفتها. المهم هنا دزت حطيت ليهم الغدا، داكشي اللي قسم الله. واحد الزعيلي ما نقولش لكم، الزيتون ديال الدار مشرملاه في الدار، بطاطا مشرمله والحوت البنات الحوت. المهم الخبز ديال الدار اختي، هنا الخبز ديال الدار في هذا البرد. المهم هذا هو الغدا ديالي، غير قلت مين استفتها كاس نشارك. المهم غيقولوا لي البنات علاش ما شاركتيش معانا زعما الغدا. الحوت عادي يا اختي، شرموله عادية، زعلوك شاركتو شحال من مرة في القناة، بطاطا مسلوقة وفيها زيت البلدية والكمون وهادشي اللي كاين اختي. وهذا هو الغدا ديالنا، وبالصحه والراحة غداكم. وها الخبيزات ديال الدار، كلشي اختي على الخبز ديال الدار، من يكون الخبز ديال الدار كاين كلشي. المهم غير من شاركت معكم la vidéo قلت نكمل معكم la vidéo ديال اليوم. الغدا ديالنا كل نهار ورزقو، فاش كتكون صراحة شي ماكله كبيرة ما كنشاركوهاش معكم، ولكن المهم هي المشاركة. الحوت انا كيعجبني صراحة مقلي، بزاف ديال الناس غيقولوا لي ديري في الفران. الزيتون كنت شاركتو معكم هكا الترقاد ديالو، وهذا هو اللي كاين. والمندارين اختي موجود، استغلوا. دابا نشارك معكم الكيكه ديالو ان شاء الله الى كتاب محدو باقي رخيص. وهذا هو اللي كاين. وهذا هو اللي كاين متتبعين ديالي، وصلنا لنهاية ديال الفيديو. المهم غير عطيتكم كنصيحه في هذاك الفيديو، الناس اللي باغوني يخدموا les commandes، اما كلشي تبارك الله كيعرف يطيب كلشي. المهم هاد الزيتون ديال الدار ما نقولش لكم كي داير. دابا نحل الكاميرا باش نجي نخليهم يجيو يتغداو قبل ما يجريو عليا. المهم قررت باش نبقى نشارك معكم كلشي، الخبز والزيت لا كانت غنشاركو معكم. الزيتون مرقد محمل ما نقولش لك كي جا، يا سلام. حاطه غير تما، بزاف الناس كيشوفوا في les vidéos في تيك توك بزاف. المهم هادشي اللي كاين، هذا هو غدانا المتواضع، بصحة غداكم. نتلاقاو ان شاء الله شي فيديو يكون زوين وفيه نصائح زوينين وداكشي. ما تبخلوش علينا غير ب les likes وال partage. انتي كتفرجي اختي ديري واحد like وواحد ال commentaire زوين كيشجعنا كيخلينا، لحقاش التصوير كياخذ الوقت بزاف. خبار فراسك، خلي commentaire و j'aime، partager. الله يرحم لك الوالدين فضلا وليس امرا. الى اللقاء.